يجيب ليه الناس على حساب اللي بغات تولد، ولا اللي عندها العكس ديال الخدمه، ولا اللي عندها العكس ديال الزواج. تيجيو يتبخروا هنايا، تيضربوا اللدون، تيعوموا، تيقضي الله الغرض ديالهم. تستخدم العرافة الموجودة في الضريح الدخان المتصاعد من بخار الرصاص المصهور كبخور للمرضى، وتشخص من خلاله ما يعانون من سحر. في إناء معدني موضوع فوق النار تصهر العرافة قطعة الرصاص، ومن ثم تضعها في إناء أسفل المريضة، وبواسطة الدخان المتصاعد تتم عملية العلاج. وبعد تبريد الرصاص المصهور بالماء تقرأ العرافة فيه طالع المريضة. اللدون هذاك الخفيف، هذاك مذكور حتى في القرآن، هذاك خفيف. الله النبي صلى الله عليه وسلم كان تيديرو، هذاك خفيف ما عنده حتى شي مزيان. هذاك تيديروه الناس اللي هنايا، تيذوبوه، تيطلقوا عليهم 3 خطرات وتيهزوه وتيهضروا فيهم. كانت شي حاجه عندها راه تيقولوا، تيشوفوه في اللون وتيقولوا ها انت سمعت. تجي عندي تنضرب لها اللون حيت مسحوره، مره مره تجي تعمل اللون. وكيفاش كتجي؟ كنحط اللون في كاسرونه يذوب، ونعمل عليه شويه الجاوي، لما يذوب نطفيه تحت منها باش يتفسخ داك السحر اللي عندها. يذوب نطفي السيده مسحوره تحت منها. شفتي عندك ديار قديم مسحوره. رجعت من الطريق، انا كنت غنمشي ورجعت من الطريق. تابعاك العين. الله يسهل عليك اختي، الله يفرحك. الله يقضي غرضك، الله يفرجها عليك، الله يطلق سراحك. الله يسهل عليك يا ربي. والتبخيره، وكاينه خلوه ثاني تيعوموا فيها الناس، تيبخروا سميتو، تيعوموهم وداك الشيء وتيعاودوا يبخروهم وتيقضي الله الغرض. تختتم بعد ذلك طقوس العلاج بالاغتسال في الخلوة، وهي حجرة موجودة خلف الضريح، على أن يكون الماء المستخدم في الاغتسال مجموعا من 7 موجات متتاليات ليأخذ آثار السحر المتبقية ويخرج عبر قناة صغيرة مرة أخرى إلى البحر، وبذلك تتخلص المريضة من السحر أو العمل نهائيا. بعد الموزات هذيك علاقة بين الناس تيصيفطوهم، يقولوا لهم عمروا 7 المواج. 7 المواج تيديوهم الناس في بيدو ولا شي حاجة، وتيديروا عليهم شوية ديال العرعار، تيخليوهم 3 أيام وتيبداو يرشوا بهم المحل ديالهم. إلا كان شي سحر تيبطل، كان شي حاجة سميتو وتتبطل. 7 المواج دوز، 7 المواج مزيانة. تي عنده شي إنسان شي محل ولا شي بوتيكا ولا شي حاجة، تيدي من الناس 7 المواج ولا شي حاجة وتيبدا يرش بها المحل ديالو. لان البحر تيبطل اي حاجه.